السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل عليك محمد. طبعا هذه قصيدة من أخي عيسى بن رجعان العوفي الحربي أبو عبد الرحمن، جينا في البكارية واستقبلنا استقبال طيب أنا وأخوي سعد، وكتب القصيدة هذه الجميلة التي أعجبت فيها، وتم الرد عليه بنفس القاف حقه، ومني طبعا الرد، والله يجعلها منا خالص لوجه الله، ونسأل الله العفو والعافية. لا تنسون الإعجاب، الاشتراك، المتابعة، وتفعيل الجرس، فذلك تشجيع لنا في هذه القناة التي وصلت فيديوهاتها إلى حوالي 450 فيديو، كلها إن شاء الله فيما يرضي الله سبحانه وتعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا هذه قصيدة عيسى بن رجعان العوفي الحربي، طبعا بعد ما رجعنا من البكيرية الله يغنيه ويخلف عليه، أرسل لنا هذه عن طريق الواتساب، وأسأل الله أن الله يسعده ويوفقه ويستر عليه ويسهل له الدرب ويصلح له أولاده والجميع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا يا مرحبا ترحيب الغالين بالغالين، تحيتها لي والبن العمان بدلة الرزلان، ترحيب المطر يا مرحبا مليون بالوافين، ترحيب البدو بالسيل إلى من سالات الوديان، هل بلي لفون من الرياض الدارنا عانين، عدد ما في جبال بات صقط صافي الهتان، تشرفنا بكم يا ضيوفنا يا جعلكم باقين، هلا مليون في مليون فيكم يا بنو قحطان، سعد عبد العزيز اللي جمع منصب وطيب ودين، مشرف لابته قحطان بكملها ما عد اعلان، واخوها الشيخ عبد الله على طيبه نباه الزين، جمع كل العلوم الغانم السيف الظفر لهن، بصحبتهم فهد عسكر شجاع وشهم واحمر عين، ظفيري من ظفير وتفتخر بافعالها الظفران، وباسم حرب العريقه يا هلا بضيوفنا الغالين، وترحيبة غلا مني لكم من ربعي العود. وهذا ردي على أخي عيسى من أخوه عبد الله عبد العزيز بن دعلان أبو رعد، بعد ما أرسل لنا قصيدته ورددنا عليه بقصيدته بنفس القاف. تراحيب الوفاء والطيب من الناس الغالين، تراحيبك غالية بقلوبنا ياسمين وريحان، تشرفنا بقدومنا على أحبابنا الوافين، يجذبنا ريح العود والبن دلة الرسلان، من كرمكم كوم الشحم يحمر العين، يعقبها فقار الحشو ومفطح مليان، في مجلس ذكر وفي مجلس الطيب والدين، وأهل الحسد والغش ما يدخلونه يا الظفران، راعيه من قبيلة حرب تاريخهم من سنين، وعلومهم وافية وهم نعم الرجال الشجعان، تاريخ الشجاعة والكرم والله نعم الغالين، وراعيه زحل من الزحول الرجال ابن رجعان ونعم والله، عيسى أبو عبد الرحمن يا أحبابنا الوافين، يضحك إحجاجه وضحكته من زمان، أقولها وأنا أخوه ابن دعلان ولله راجين، وهو دوم ما يسمع هل القيل والبهتان، واللي يجي في مجلسه من خيرة الطيبين، سلامي لك من سعد وعبد الله آل دعلان، وخوينا فهد العسكر والعلم الزين، ختمها نصلي على الحبيب سيد الفرسان، ونشكرك على قصيدك يا ابن الغالين،
وما هو مستغرب هذا من ربعك العوفان. سلامتك أخوك عبد الله بن عبد العزيز. كلمات بسيطة في محبتك وردا على قصيدتك الجميلة يا الغالي يا ابن الغالي.